بص يا صاحبي، والله الاخبار النهارده كتير وانا مش عارف ابدا لك منين. ابدا لك بفوز النادي الاهلي النهارده والاداء الممتع قدام سان جورج اللي الاهلي فاز فيه 3-0 في افتتاحيه دوري ابطال افريقيا، ولا اكلمك على اخبار النادي الزمالك النهارده ورجوع زيزو لقائمه نادي الزمالك استعدادا للمقاولون العرب بكره، ولا اكلمك في ايه؟ هكلمك في كل الامور دي، بس عايزك معايا تسمع الفيديو ده دقيقه واحده بص عليه. عقوبة كهرباء مستعد تقسطها لو بقيت رئيس؟ ما هو ما عنديش حل تاني غير التقسيط، غير اللي انا بقوله ده يبقى بحد ليه ما عندكش حل تاني؟ هو انا ما اقدرش، ما بقى كهرباء ده ممكن يبطل كوره يقول لك مش هدفع الفلوس، خلاص راحت عليك الفلوس. لكن انا اتفاهم معاهم وان كهرباء ياخد بالقسط نتعامل معاه في خلال قد ايه ويبقى في ضامن للكلام ده. لكن لو انا بقى جيت ضغطت على كهرباء لو ما اديتنيش الفلوس هبطلك، مش طب ما هيبطل كوره. بس جماهير الزمالك ضد التقسيط يعني. لا جماهير الزمالك مش انا بس لا. يعني جماهير كتير لا والله من جماهير بس الزمالك خلي بالك هو ممكن الخلاف او يعني الخطوات اللي كانت مع الكهرباء بين الكهرباء والنادي كانت مؤثره بشكل يعني بشكل مش ظريف. لكن دلوقتي احنا دايما خلينا في الفتره دي دايما نقرب المسافات بيننا وبين النادي الاهلي، بين جماهير الزمالك وجماهير الاهلي، بين لعيبه الزمالك ولعيبه الاهلي، وبين مجلس اداره الزمالك ومجلس اداره النادي الاهلي. يعني انت رايك انه ستقبل فاروق جعفر سيقبل تقسيط غرامه؟ طب تفرضي الكهرباء ما دفعش هتعملي ايه؟ وقال انا بطلت كوره هتعملي ايه؟ راحت عليك الفلوس. لكن انا بص دلوقتي انا كهرباء دلوقتي انا محتاج الفلوس بتاعته. فانا واحد ده حاجه طبيعيه جدا، ما اي بلد في العالم بتاخد قرض من بلد بتقسط لها الفلوس ما تجيش تديها كاش. فالضغط لو عملت الضغط على اللعيب انا اللي خسران. بص يا سيدي، ده كان راي الكابتن فاروق جعفر. يا ملك النص يا ملك النص يا غالي، النهارده فاروق جعفر طالع مع لميس الحديدي بيتكلم عن غرامه او تقسيط غرامه الكهرباء. يا عم احنا مش عايزين فلوس، احنا عايزين ناخد حقنا بما يرضي الله. حضرتك لا تفقه شيء في الاداره ما تتكلمش فيها. انت النهارده انت ممكن تحصل على مبلغ ينعش نادي الزمالك تاني. هو اللاعب من مصلحته انه يعتزل؟ هو كهرباء انت شايف هيعتزل؟ سجم الاخبار اللي بيضحكوا عليك بيها ان اللاعب هيعتزل والكلام من ده. انت لو عندك ناس غير الناس الاولانيين اللي هيطلع لك صوتهم قدامك دلوقتي كانوا بيفكروا بما يرضي الله وبيفكروا كويس، كان القضيه اتحلت من زمان. لكن احنا نايمين على ودننا وما بندفعش فلوس المحامين ولا بنعمل حاجه. فالنهارده انت جاي لك فرصه ذهبيه يبقى عندك رئيس نادي كويس زي الكابتن حسن لبيب وقائمه شامله بقدر الكابتن حسين لبيب والكابتن احمد سليمان والاستاذ هشام نصر، وعندك عتاوله في المجال. وحسيتك المقدمه بتاعتهم النهارده وده كان فيديو عجبني من احد الاصدقاء في السوشيال ميديا، بص عليه برضه هحط لك في نهايه الكلام. انا عايزك تشوف الناس دي هتعمل ايه مع نادي الزمالك. الناس دي على الاقل حتى قائمه محترمه متكلمه، ناس لبقه في الكلام، لا هتطلع تشتم ده ولا تهين ده ولا تعمل اي حاجه. هيبقى عندك رئيس نادي محترم يقدر يجيب لك حقك. بص على الفيديو كمان. دول ال 12 اللي اتفقنا كلنا على ان احنا نشتغل كتيم وورك واحد، لان احنا بنفضل ما يسمى تيم وورك او عمل مؤسسي. لا فرق بين رئيس او عضو تحت سن، كلنا بنشتغل لمصلحه نادي الزمالك. نرجع تاني للمستوى العظيم اللي طول عمرنا عارفين فيه نادي الزمالك. الناس دي انا بفهمك عليهم اكتر، لان الناس دي من كلامهم حتى لو ما قدروش يعملوا حاجه على الاقل خالص مش هتبقى في مهازل في اللي كانت بتحصل في عهد مرتضى منصور. لكن انت جاي تكلمني تقول لي غرامه الكهرباء على السطح؟ يا عم صباح الفل وفوق من اللي انتوا فيه. تعالى بقى اخدك في حته النادي الاهلي. والنهارده انا عايز اقول لك حاجه حلوه، ما تزعلش كزملكاوي لما تلاقي جمهور الاهلي بيطبل لكولر، ولا مؤاخذه في اللفظ بيطبل، لان هم فرحانين بالمدرب بتاعهم زياده وده حقهم. الراجل عامل معاهم نتائج كويسه، لعب معاهم حوالي 60 ماتش ما نزلش 6 ماتشات، وده رقم قياسي كبير لمدرب يحترم، مدرب كبير. سيبك من الاخبار اللي طالعه اللي هو 8 مليون دولار عقد، ولا كان رايح الشباب السعودي ولا كان رايح النصر السعودي. سيبك من الكلام ده. النصر بكل النجوم بتاعته ما يقدرش يجيب مدرب عالمي هيروح يدور على كل زي ما حاطط لك على الفيسبوك. سيبك من الكلام ده كله. انا بفهمك ان الاهلي عنده مدرب محترم، اللعيبه بتقدم اداء كويس، وده اللي قلته لك. سيبك من امام عاشور ما قدمش مباراه كويسه مع النادي الاهلي في البدايه. النهارده الراجل عامل 3 تمريرات حاسمه من ساعه ما بدا مع النادي الاهلي، هيقدم مستوى كويس، وانت عارف وانا عارف انه صفقه كويسه وهتفيد النادي الاهلي. لكن لسه ما اقدرش احكم عليها دلوقتي غير لما نشوف اداؤه على الاقل خالص لحد
دوري الشتاء في نص الشتاء نبداوا نتكلم ان الراجل عمل اداء كويس ولا ما قدمش الاداء اللي يرجى منه. لكن امام عاشور انا متوقع انه هيقدم اداء كويس مع النادي الاهلي. فالاهلي قدر يحافظ على المدرب بتاعه، بل كمان زود الفريق بالصفقات اللازمه. انت دلوقتي تقدر تحكم على كولر كامله بعد الموسم المنقضي انه راجل مدرب عالمي ومدرب كبير، زي ما كنا بنشير بفريرا وبنقول عليه جدي. النهارده بقول لك راجل مقدم وضع كويس مع النادي الاهلي ومقدم ماتشات كويسه مع النادي الاهلي وعمل بطولات. الراجل يحسب له انه بنى النادي الاهلي بعد انهيار كان موسيماني. وما تنساش كمان ان الراجل مسك الاهلي في وضع مؤسي بعد سوارش وبعد رحيل موسيماني اللي كان مقدم مواسم كويسه مع النادي الاهلي. الراجل فعلا رجع الاهلي للطريق الصحيح. بكره الزمالك هيقابل مقاولين العرب في رجوع تاني للملك الكينج احمد سيد زيزو لقائمه مباراه المقاولين العرب بكره. زيزو هيفرق كتير مع نادي الزمالك، والزمالك مع زيزو بيقدم مستويات كويسه. نتمنى عوده الونش والفتوح وبعض الصفقات تدعيما لنادي الزمالك في الشتاء. كابتن حسين اللعيب الناس كلها معاك، نتمنى ان احنا نشوف زمالك جديد في عصرك انت وكابتن احمد سليمان والاستاذ هشام نصر، وان شاء الله الزمالك يرجع للطريق الحقيقي تاني والطريق المستقيم ويرجع امجاد الزمالك. وهقولها لك للمره المليون، احنا مع الزمالك سواء بيكسب او ما بيكسبش، احنا مع الزمالك سواء بيكسب بطوله او ما معهوش بطوله. انا زملكاوي والزمالك احنا وراه لاخر العمر. دي كانت ملخص اخبار حلقتنا. ولو اول مره تشوفني دي حاجه غريبه جدا، ما تنساش تعمل لايك واشتراك وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. كان معاكم الأونز على قهوه الزملكاويه. سلام.